قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئلك له الذيب ونحن عقبة إنا إذا لخاسرون. وهم لا يشعرون. قالوا لئلك له الذيب ونحن عقبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم وهم لا يشعرون. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنت
وجاءوا على قميصه بدم كذب وجيء على قميصه